يا الله. السلام عليكم شباب. اول شي ما مشترك بالقناة يشترك حتى يوصل لك كل جديد ان شاء الله. كناري شيرازي full ال full، اصفر مشجر، لونه كلش حلو، وقرايته مثل ما شفتوها قدامكم. طير full ال full، واللي يريد ياخذه يجي يسمعه قبل لا ياخذه. سعره 30,000 بس. شوفوا هاي قرايته قدامكم، سعره 30,000 بس. ما شاء الله. مكان بغداد الحسينية، والرقم مالته راح اخليه بالوصف مال المنشور، يحب يشتريه يتصل علي وان شاء الله ما اقصر وياه. وهذا شكل الطير من قريب، طير كلش حلو.